اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مرحبا بكم أعزائي الكرام على قناتكم وصفات قمر أم بكر. كل ما يتعلق بالحمل ومشاكل الحمل والإنجاب والعقم عند الزوجين، وصفات جد مهمة ومضمونة، وكذلك مواضيع مهمة مع الممرضة المتعددة التخصصات على قناة وصفات قمر أم بكر. وفضلا وليس أمرا لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم أي جديد على قناتكم. على بركة الله، وشعارنا خير الكلام ما قل ودل. وصفة اليوم هي وصفة جد فعالة، وعشبة اليوم هي جد معجزة. سبحانه وتعالى نزل فيها العديد من الشفاء من الأمراض كثيرة. هاد العشبة مهما مدحتها ومهما عديت من الأمراض اللي كتعالج ما غاديش نوفي ب سبحان الله وتعالى العلاج اللي كتعملوا. هاد العشبة معجزة عند الله سبحانه وتعالى، نزلها للشفاء من الأمراض. عشبة اليوم ووصفة اليوم هي وصفة القسط الهندي. القسط الهندي كما تعرفونه بهذا الشكل هذا، وكيجي كغصن أو جذع شجرة هكا كيكون. لكن أول شيء يعني ملي غادي تجيبوه غسلوه، لأن كيكون به تراب والشوائب اللي كيكون في المكان ديالو. لكن ما كنصحكمش انكم طحنوه في المنزل بالآلة الكهربائية، لأن صلب جدا. هذا سبحان الله هذا صلب جدا، ولو أنكم قطعتوه شوية ولا قسمتوه، إلا ما هرستوه ولا بالمهراز عاد درتوه في آلة طحن، ولكن تشعلوها وشويه وتحبسوا غادي تهرس لكم الآلة الكهربائية عفوا. لذلك كنصح أنكم تشريوه، ولكن تغسلوه في المنزل ديالكم، تحيدوا منه الشوائب والأتربة اللي كيكون موجود به، وتعطيوه العشاب ولا العطار اللي تتكون عنده الآلة ديال طحن التوابل، لأن الصلابة تاعو غادي تخسر لكم الآلة الطحن. يعني ها هو أنا طحنته عند موالين العشاب يعني أو العطار اللي كيطحن لنا التوابل. وهاد العشبة أو هاد الوصفة تاع اليوم هي وصفة لعلاج تكيسات المبايض، لعلاج الألياف الرحمية، لعلاج بعض الأمراض تاع تليف الرحم، كذلك البطانة المهاجرة، كذلك كيعالج انسدادات القنوات فالوب، كيعالج تأخر الدورة الشهرية وعدم تنظيم الدورة الشهرية، سن اليأس المبكر، الغدة الدرقية الفشل ديالها والكسل ديالها، والخمول تاع الغدة الدرقية، الهرمونات الغير منتظمة عفوا، ارتفاع في الهرمونات FSH او الهرمونات كامله LH. يعني هاد العشبه وهاد الوصفه تاع اليوم هي جد رائعه، جد رائعه لهاد الامراض اللي عديتهم لكم دابا، وكثيرا من الامراض كيعالجهم هاد القسط الهندي. على بركه الله غادي ندخل لكم في الوصفه كيف هي وقتاش كتستعمل، طريقه الاستعمال وامتى كناخذوها كناخذوا هاد القسط الهندي على طول الشهر، لكن كنتوقفوا عند انزال الدوره الشهريه. عند الدوره الشهريه كنحبسوا هاد الوصفه تاع القسط الهندي، ما كنستعملوهاش اثناء الدوره الشهريه، كنستعملوها قبل الدوره الشهريه، وبعد انتهاء الدوره الشهريه كتخد هاد الخلطه. وهاد الخلطه كما قلت لكم كتعالج تكيسات المبايض بهذه الطريقه اللي غادي نقول لكم. تكيسات المبايض او خلل في الهرمونات او عدم انتظام الدوره الشهريه او انسدادات في قنوات فالوب، هادو كاع اللي ذكرتهم سابقا كتعالجهم هذه وبهذه الطريقه. يعني كنهزوا مقدار هاد الملعقه الصغيره اللي كناخذوها، مقدار هاد الملعقه الصغيره. يعني كاينه واحده اللي كنديروا بها السكر، الا غادي نديروا القهوه هذه اصغر صغيره بزاف،
كناخدو منها هاد المقدار وكنخويه هنا، كنعملوه مع ماء مغلي، ويحلى بالعسل، لأن مر جدا ورائحته قوية جدا. بالنسبة للنساء اللي كيعانيو من السكري ما يستعملوش العسل، يستعملوها بوحدها. ولكن انا جبت لكم اليوم واحد الطريقة باش يمكن لكم تاخدوا هاد العشبه تاع القسط الهندي بطريقه سهله، وما تبقاوش انه تعيفكم هذيك الرائحه القويه جدا وتحبسوا العلاج. هذا العلاج ما خصوش يتحبس حتى لمده 3 أشهر، ويمنع منعا كليا للمرأة الحامل، وكذلك اللي كيعالجوا بالأدوية الأسبرين لسيولة الدم، وكذلك المرضعات كذلك ممنوع منعا تاما كليا هاد الخلطة وهاد الوصفة. كذلك النساء اللي كيستعملوا المنشطات والأدوية أثناء العلاج لا أنصحهم باستعمال أي خلطة، سواء هذه تاع القسط الهندي أو أي خلطة. إلا ما كيستعملوش أي دواء فلا داعي انهم زعما يكونوا متخوفين من هذه الخلطه او اي خلطات، لان ما كنصحش بخلط الادويه الطبيه مع الوصفات الطبيعيه. هذا هو يعني الكلام ديالي والنصيحه للنساء. كما قلت لكم الطريقه هذه كيتخاد لمده الاخذ، يعني كناخذوا على ماء مغلي وكنخليوه كنغطيوه لمده 5 دقائق حتى ينزل لتحت، ويبقى الفوائد تاعو يعني تلقاها في هذاك المنقوع ديال القسط الهندي. كناخذوها 3 مرات يعني في اليوم، 3 مرات في اليوم. هذا فيما يخص هذا يعني مشروب او مغلي او منقوع القسط الهندي. الطريقه الثانيه اللي قلت لكم انها زعما حبذا انكم تستعملوها فيه هي هذه. الا كتشوفوا الا كتشوفوا هادو اللي كيبان لكم، هادو عباره عن دوك لي جولول اللي كيكونوا كابسول، كيكونوا عند تتباع في الصيدليات، كيكونوا خاويين، كيبقاو يعمروهم بمثلا الحلبه او اي مكون يعني بيو يعني طبيعي، كيعملوا على هادو مكملات غذائيه، وكيتباعوا فارغين هكا، كيتباعوا فارغين بهذه الطريقه هذه. غادي تعبروا مقياس ديال هاد الملعقه، مقياس ديال هاد الملعقه. الا عندكم بالغرامات، هذاك الميزان تاع الغرامات وهذا تتحطوا فيه وكتعبروا شحال غادي ديروا من هذه. هاد الطريقه هي هذه، كتاخذوا يعني غادي نعمروا هذه هاد الطريقه ما كتعيف ما والو نيشان المعده. ها هي عمرناها. كنشوفوا المقدار تاع هاد الملعقه شحال هزات لينا، الملعقه الصغيره شحال هزات لينا من هاد الفارغين، هاد لي جولول ولا لي كابسول. ها هما شفتوا، وكنحكموا الاغلاق ديالها، كيكونوا لينا على هاد الاشكال. بالنسبه لي هذا الحلبه اللي ما كتبغيش الرائحه تاعها تدار ولا تنطحنوهم وكنعملوهم هكا، يعني مقدار تاع ملعقه مثلا صغيره. كنشوفوا مثلا شحال ديال لي جولول، لان هادو كيذوبوا غير كيوصلوا الماء كيذوبوا. هادو راه طبيين، يعني في الصيدليات كتجيبوهم فارغين.
وكتشربوهم بكأس ماء دافئ. كأس ماء دافئ بالنسبة للنساء اللي كيعانيوا من تكيس المبايض وانسدادات على قنوات فالوب، واللي عندهم تأخر الدورة الشهرية، سن يأس المبكر، او كذلك الغدة الدرقية، يشربوها هادو، ياخدوها. او هذا كما قلت لكم يعني السيدات بشهادة جميع السيدات اللي كانت عندهم الدورة الشهرية ما منتظمش تنظمات لهم، اللي عندهم اكياس المبايض، تحيدوا وحملوا. هاد النساء كاع اللي قلت لكم هاد الامراض ديالهم حملوا. الا لقيتي انه تجمعها مع الحجامة افضل شيء، مع الحجامة افضل شيء. بالنسبه للنساء اللي عندهم الضغط الدموي يعني طالع بزاف، ما كنصحاش انها دير في هذا الا كأس، يعني في هذا مره واحده في اليوم، مره واحده في اليوم. هذا اللي كان صح. كان قلت لكم ممنوع النساء الحوامل، ممنوع النساء اللي كياخذوا السيولات الدم، الاسبرين وهذا الادويه ممنوع اللي كتخلطوا معاها. كذلك النساء اللي عندهم السكري جيدة جدا، ولكن بدون ما تحلى، غير محلى بالعسل، ولكن رغم مرارة مذاقه، ولكن تصبر، يعني تصبر لهذا العلاج لأنه جد فعال وجد رائع. وكنتظر أنني تبشروني بالتعليق ديالكم أنكم تبعتوا هاد الخلطة وهاد الوصفة كما قلتها لكم، يعني بهذه الطريقة. وكنتظر تفرحوني في التعاليق اللي غادي تجي. وكنقول لكم ما تستعملوهاش اثناء الدوره الشهريه. اثناء الدوره الشهريه حبسوها، هذا وعند بدايه يعني كذلك غادي تستعمل. بالنسبه للنساء الراغبات في الحمل غادي تستعملوها لمده 15 يوما منذ انتهاء الدوره الشهريه. منذ للنساء الراغبات بالحمل تستعمل هذه الوصفه 15 يوما، وأكررها 15 يوم وتحبسها هذه الوصفة. وإن شاء الله الله يرزق كل محرومة ومحروم، كل مشتاق ومشتاقة بالذرية الصالحة عاجلا غير آجلا يا رب. إلى اللقاء في فيديو إن شاء الله، ووصفات قريبة وكثيرة ونافعة ومجربة ومضمونة على قناة وصفات قمر أم بكر. إلى اللقاء.